فينا نحط صداقتنا على جنب اليوم؟ لا، يمكن بشنق حالي هون باستوديو. في اشخاص بيدفعوا تيطلعوا يقدموا حفلات، ايه او لا؟ ايه اكيد، في اشخاص ما بيقبضوا كمان. كيف كارلا حداد ام مثاليه وطلقت توني ابو جوده؟ انا اول مرة بحكي بهذا الموضوع لان ما بحب إيه شو كلنا عم طلع دولار. ليك جبت سيرة الدولار. يعني انه تاني شو؟ انا في حدا كمان نصب علي وقايمة عليه دعوة، يعني بعد عندي جزء بسيط من المصاري. لحظة لحظة، كارلا حداد في حدا ناصب عليها؟ بعد ما تنطفي الأضواء عن كارلا حداد، كيف تتخيلي حياتك؟ ما بحب. قبل وبعد بودكاست مع دومينيك أبو حنا، الأحد الساعة 4:30 على صفحة LBCI على الفيسبوك ويوتيوب وموقع LBCI الإلكتروني.